ايه شباب، كيف الصيام معكم؟ الحمد لله. الحمد لله. إيه جايين نحكي اللي جايين نلعب بالهاتف؟ إيه انا صايم وجوعان، قلت بجي ابرك معكم اضيع وقتي، مو امل معكم. هلا إنا من الصيام اسمع لي هالخبر. وحده مرة ذابحه جوزها وطبختها على الافطار ووزعتها للجيران. نعم، والسبب؟ والسبب؟ لانه ما سمع كلمتها وتجوز عليها. نعم، لازم نحسب حساب ولازم ناخذ احتياطاتنا كلياتنا. نعم نعم، امرأة تقتل زوجها لاني ما غنى لها كنت يا عمور. ايه شو يعني؟ لو ما لحقها واجيب لها كم هديه واكسب رضاها، الحق حالي احسن شيء. لا تاخذني معك. حافظان غنيت كنت اموت؟ لا. انا بحفظك اياه، اسمع لهون لك. كنت اموت كنت شطور. شباب اخر زمن، الله يرحم جدك يوم كان يقول لمرته اللبن اسود قل له غير اسود. cutie يا حياتي يا cutie. ايوه هي هي، ليك هي محل هدايا، امشي ناخذ هدايا. السلام عليكم معلم، اعطينا هيك شي هديه نسوانيه، عطر، مكياج، يعني هيك تكون كويسة. تكرم عينك. انا بدي اروح الحق مرتي قبل ما تعصب. وانا كمان. وينك يا تاج راسي؟ وينك يا تقبريني انت؟ جبت لك هديه بسيطة. عن جد؟ تفضلي يا تقبريني. بس انا اليوم ما طبخت. ها؟ انا بطبخ، انا بعمل كل شيء، انت بس ريحي لي حالك. ان شاء الله عجبتك الهدية يا حبيبتي. ايه حلوة. كنتي امور، كنتي شطور، كنتي يا حياتي، كنتي يا cutie. ايه كنتي يا لا ما حمور. تغني، صوتك ما حلو. صوتي ما حلو؟ خلص مثل ما بدك، ما عاد اغني بحياتي. ايش طبختي اليوم؟ ما طبخت شيء، عم بسوي تبوله. لك ليش ما طبختي؟ الك نص ساعة بالبيت، شو؟ إيه خلص عادي، هيك هيك ابغى اجيب اكل جاهز. دير بالك على حالك ابن عمي، زلمة ما بتجي غير بالعين الحمراء. والله هي شاطرة. هي احسن طريقه للنوم بامان. الحمد لله طلع كابوس. تعي يا روحي، مالك متغطية؟ تغطي تغطي.